فيروينا. للخير رجال قد خلقوا كسنابل خير ترضينا. رسموا البسمات وما ملوا كالنهر يفيض فيروينا. للخير رجال قد خلقوا كسنابل خير فيضينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله أيها السادة المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم سنابل الخير. هذا البرنامج الذي يصرف على أبصاركم على قناة رؤى. في هذا البرنامج نستضيف عدة مكاتب ولجان خيرية نضعها بين أيديكم ماذا يقدمون لخدمة الإسلام والإنسان. في هذه الحلقة سوف نتكلم عن موضوع مهم يتحدث عن أهمية الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى وما هي المزايا والأمور التي تترتب على هذا الموضوع. في هذه الحلقة أيها السادة المشاهدين نستضيف دكتورا وضيفا جليلا نضع بين أيديكم ماذا نقول عن تلك المكاتب وتلك الخدمات المجتمعية والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. بعد قليل نضعها بين أيديكم بإذن الله. هذه الحلقة برعاية المكتب للدعوة والإرشاد في منطقة أبها. لنشاهد هذا التقرير ماذا يقدم المكتب ثم نعود إليكم بإذن الله. أبها لؤلؤة السروات التي تختال في صيف الوطن الحار بثوب مرفل تداعبه نسائم عرف أزهارها وأشجارها وأريج قهوتها العربية وعودها الأزرق. أبها محط الأنظار وقبلة الزوار بفعاليات صيفية وسياحية نقية يتربع على عرشها خيمة أبها السياحية الدعوية. هنا تجد الأسرة كلها مبتغاها وتنهي على أعتاب المكان رحلة مناها. خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة لعام 1434 للهجرة، مفخرة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بإشراف من فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، وبدعم ومباركة من صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز آل سعود أمير منطقة عسير. خيمة أبها تاج على رؤوس العاملين فيها والمتطوعين، فقد شارك بالعمل فيها أكثر من 550 متطوعا ومتطوعة، حيث زادت في هذا العام طاقة الاستيعاب للمكان. فهنا قامت 35 خيمة مختلفة الحجم والوظيفة على مساحة 50,000 متر مربع. ودعونا نقترب أكثر لنسبر أغوار هذه القرية الموسمية الماتعة ونطوف في رياض جزء منها لنطالع حجم العمل وروعة المكان. من بعد صلاة العصر تبدأ الحياة تسري هنا، فالتراحيب تتعالى من خيمة بيت الأجاويد التي تستقبل زوارها بفضائل العادات والتقاليد. فالمكان يربطك بالماضي والضيافة تدخلك أجواءه، حتى إذا شبت النار وانتصفت الكرامة يبدأ القصيد الجنوبي بلحن عذب وصوت شجي ومعان سامية. من يتقي رب دروبها عوالي. تنتزع نفسك من المكان فترى شبابا ينظرون إلى الساعة حينا وحينا يرمقون خيمة التدريب. يدفعك الفضول للدخول لتجد لونا مختلفا من المتعة، فهؤلاء شباب تحلقوا على مائدة التطوير، ينهلون من مهارة المدرب ويضيفون الجديد إلى خبراتهم، فهم بين تخطيط ناجح ومهارات قيادية وتعمق في طرائق التفكير وتأصيل منهجي لبناء الأسرة. تخرج بهدوء من المكان الرزين إلى الساحة من جديد لتعاود أصوات النشاط والحركة والجلبة رحلتها في سمعك
ولكن بشدة أكثر، لأنك تقترب من خيمة الأشبال التي ازدحمت برجال المستقبل وبناة المجد. ها هم يرسمون وينشدون ويتعلمون في جو من المرح وتحت إشراف ومتابعة من فضلاء يتلذذون بأصواتهم ويستمتعون بشقاوتهم ويبنون فيهم القيم والمحامد. تخرج هذه المرة لتعود إلى الساحة التي أصبحت عندك الآن أكثر هدوءا ورزانة. يتردد في المكان مصطلح القيم. نعم، إنه يتردد في خيمة بناة المعالي التي يتعرف الشباب فيها على قيم العلم والمسؤولية والصدق والعفة، ويطالعون أسرار الطب والفكر والتدرج في طلب العلم. إنها وجه آخر للتدريب، ولكن بطعم المنافسة الثقافية والممارسة العملية والجوائز التقديرية. لن تخطئ عيناك وأنت تتجول في المعارض المصاحبة التي تطل على الساحة وتنفذها جهات رسمية ودعوية وخيرية وخدمية، وبجوارها ترى شبابا أكثر حيوية ونشاطا يصورون ويوثقون، ثم يأوون إلى خيمة اسمها المنتدى الإعلامي التي تعد بحق إضافة نوعية غير مسبوقة وقصب سبق لخيمة أبها، حيث تقدم فيها دورات إعلامية وفنية متخصصة في التصوير وكتابة التقارير وإخراج الأفلام وغيرها، يقدمها نخبة من المتخصصين والإعلاميين. إنها صورة مشرقة لاستدامة المعرفة وبناء لمستقبل الإعلام في المنطقة. وقريب من نشاط هذه الخيمة تقف خيمة تيوب في عامها الثاني، وفيها يجد الشباب المقاطع الهادفة ويبنون في التقنية القيم النافعة. يساعدهم في ذلك خدمة تقديم التطبيقات الدعوية للجوالات الذكية. أما الرياضة فهي حاضرة أيضا في هذا العام، تجدد من خلالها خيمة شبابها وتنفي ترهلها وتقوي عزيمتها بدور في كرة القدم وسباق لاختراق الضاحية، بالإضافة إلى فعاليات الخيمة الترفيهية التي تشتمل على الألعاب الممتعة وتنظيم التنافس الشريف. وحين يرتفع صوت الأذان الشجي معلنا وداع يوم مضى، تتهادى الخطوات إلى الخيمة الأم، حيث تقام الفعاليات الكبرى، فيعتلي منبر الكلمة فيها بين العشاءين قامات دعوية سامقة جاءت من أرجاء الوطن كله لتنصح برشد وتعظ بحكمة وترسم منهجا وسطا بأسلوب بديع ينتهي إليه بيان الفصحاء وترنو إلى روعته أعناق البلغاء. فجزى الله أهل أبها أميرا وعلماء ودعاة ومشايخ وشباب وفتيات ممن حضر في هذا اللقاء أو شارك، جزاهم الله عن الإسلام والمسلمين خيرا، وإننا والله لنعتز بهم ونفخر بمثل هذه الأعمال الطيبة التي فيها خدمة للدين وللبلاد وللعباد وللمجتمع بأسره على خطى واثقة وعلى منهج مدروس وسطي معتدل يبث الخير ويدرأ عن الأمة الشر. وبعد العشاء الآخر رحلة في عمق آخر من أعماق النفس، حيث تبدأ متعة الحوار وأحاديث الذكريات ونبض القصيد، يتخللها الصوت الشجي والمنافسة الطريفة واللعبة المثيرة والجائزة القيمة. وعلى مرمى النظر من هذا المكان يأوي نصف المجتمع إلى مقر الفعاليات النسائية، وبزيادة النوعية تفرضها طبيعة المرأة وحاجاتها المعرفية والمهارية والتربوية، إذ تتوسط المكان خيمة الظلال الوارفة التي تأخذ المرأة في سياحة منبرية ومسرحية على مدى 6 ساعات يومية. وغير بعيد عنها خيمة نبض بنات التي تستهدف الفتيات بدورات ومسابقات وإلقاء وإنشاد. فخيمة رياض الجنة التي يعتلي منبرها داعيات وأستاذات جامعيات يشرحن المتون ويقدمن الآداب. أما خيمة عطاء وارتقاء فهي خيمة التدريب النسائي
في أسرار النجاح ومهارة التفكير والإسعافات الأولية. ويبقى لزهرات المستقبل وبراعم الطفولة مساحة لا تغفل في خيمة جيل التميز، بالإضافة إلى خيمة هداية، والتي أثمرت عن إسلام عدد من العاملات ولله الحمد. ولقد حرصت خيمة أبها السياحية الدعوية على استمرار منهجها في مد جسور التواصل مع المجتمع ورموزه، فاستضافت في لياليها عددا من المسؤولين والأعيان الذين تعرفوا على مناشط الخيمة وبرامجها الثرية. وفي هذا العام تجاوزت خيمة أبها حدود المكان، وحرصت على الوصول للمقيمين والزوار حيثما كانوا، فاستهدفت السياح في منتزه السودة بخيمة المصايف، ووصلت للشباب في أماكنهم على حزام أبها في مركز الخير الشبابي. وفي طريق القادم لأبها من الحجاز وضعت 3 مخيمات تعد صورة مصغرة عنها في مناطق بلحمر، حيث النقطة الأخيرة لأعمال المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. هذه خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة، وهذه أبرز معالمها وفعالياتها، وها هي اليوم تلملم آثارها في المكان، لكنها ستبقى على الدوام حاضرة بتأثيرها في القلوب والعقول، ولتعلق الآمال بقادم أجمل وأمتع في خيمة أبها السياحية الدعوية السادسة. سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية لمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون. حياكم الله يا السادة المشاهدين من جديد بعد هذا الفاصل الجميل جدا. حقيقة نقلونا يعني المكتب التعاوني للدعوة بأبها إلى جو آخر، إلى تلك الإبداعات والبرامج التي قدموها، حقيقة يعني التي تذكر فتشكر. طبعا استضيف في هذه الحلقة الدكتور وفضيلة الشيخ محمد بن عبد الله بن جابر القحطاني. حياكم الله دكتور. حياكم الله، الله يبارك فيكم، سلمكم الله. حقيقة يعني ما شاء الله تبارك الله جهد جميل جدا عندما يعني تشاهد مثل هذه الأعمال الجليلة التي يقدموها يعني الشباب هنالك يعني في أبها، فنقف يعني وقفة احترام حقيقة لمثل هذه الأعمال الجليلة. ماذا تقول؟ الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأولا نشكر الله جل وعلا على أن هيأ هذه الفرصة، ونشكر الإخوة في المكتب التعاوني في أبها على جهودهم الطيبة المباركة المشكورة. وحقيقة التقرير الذي شاهدناه لا يعني يبين إلا جزء من جهود المكتب، وهو الخيمة الدعوية التي لقيت شهرة كبيرة وحضورا واسعا، وذلك للجهود المبذولة فيها ولعموم نفعها. ولكن المكتب التعاوني في أبها كغيره من المكاتب يقوم بأعمال كثيرة تتعلق بالدعوة والتعليم والإشراف على البرامج التعليمية والدعوية في المنطقة، سواء كانت رجالية أو نسائية أو المتعلقة بجميع فئات المجتمع. وهم يركزون حقيقة على الجانب العلمي وبقوة، وعندهم برامج نوعية في هذا المجال، ويركزون أيضا على الإعداد الجيد للدعاة والداعيات، وخاصة الداعيات. ولعله في خلال اتصال سيأتي إن شاء الله يتحدث أحد الإخوة القائمين على برنامج من أهم البرامج التي يقوم عليها المكتب التعاوني في أبها، وهو برنامج تأهيل الداعيات. ما شاء الله. دكتور، يعني أنتم في أبها، يعني أنتم في نفس أبها من سكان أبها ما شاء الله تبارك الله، لامستم يعني هذه البرامج، كان لكم حضور فيها، يعني حقيقة ما ردت وانعكاس يعني فعل المجتمع تجاه هذه البرامج؟ يعني أعتقد أن مثل ما قلت أن الخيمة هذه الدعوية يعني لاقت شهرة كبيرة في منطقة أبها،
كيف ردة فعل الناس؟ أحيانا الأعمال تتحدث عن نفسها، والجهود التي يخطط لها وتعد إعداد جيد. يا سلام، هذه نقطة مهمة. نعم نعم، وإعداد وعمل مؤسسي متكامل. أنت لو دخلت المكتب التعاوني ستجد ما شاء الله خلايا متعددة من العمل المتواصل ليل نهار في إعداد البرامج. فمثل أي عمل، وهذه سنة في العمل، إذا كان هناك إعداد جيد وعمل مؤسسي مرتب فلا بد أن يكون هناك ثمرات بإذن الله جل وعلا. صحيح. فلا شك أن الناس ينتفعون انتفاع عظيم بهذه الجهود، سواء كانت علمية أو دعوية للناس كلهم، يستفيدون منها صغارا وكبارا، رجالا ونساء. هذه الأعمال التي شاهدتم جزءا منها جزء يسير جدا من الأعمال التي كل الناس تقريبا، كل شرائح المجتمع انتفعوا بها. فحقهم علينا أن ندعو الله سبحانه وتعالى أن يسددهم وأن يثيبهم وأن يبارك في جهودهم. ما شاء الله تبارك الله، والله صراحة شيء جدا جميل. بالنسبة بما أن يعني دخلنا في موضوع الدعوة ويعني أهمية الدعوة، أنا أعتقد أن يجب أن الموضوع هذا نفتح للناس، ونحن نستغل وجودك دكتور يعني معنا في هذه الحلقة، يعني حتى نتكلم عن أهمية الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، ثم ما هو يعني الواجب على الشخص تجاه تلك الدعوة. أنا عندما أشاهد مثلا، أنا كشخص عادي مثلا جالس في بيتنا ولا مدري إيش، عندما أشاهد تلك الجهود القائمة يعني على الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، أنا شو وظيفتي وش مهمتي؟ قل هذه سبيل يدعو إلى الله يعني على بصيرة أنا ومن اتبعني. نريد أن نتحدث عن هذه الآية. ماذا تقول يعني في أهمية الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى استشهادا بهذه الآية؟ لا شك أن موضوع الدعوة موضوع كبير، بل الإسلام دعوة كله، ولذلك حتى لا يتشتت الحديث عن الدعوة وأهميتها، والوقت قصير، وفي مثل هذه البرامج قد لا يتاح يعني الحديث من جميع الجوانب، فآثرت واخترت أن نتكلم عن آية، ويمكن من خلال هذه الآية أن تتبين لنا بعض الأمور المهمة التي سألت عنها. فهذه الآية التي قول الله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين، من أوضح الآيات في القرآن الكريم التي تبين أهمية الدعوة. وسنقف من خلال هذه الآية بعض الوقفات، لكن أهمية الدعوة في هذه الآية هي أنها تبين مهمة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، وأن الدعوة إلى الله عز وجل هي وظيفة الأنبياء. وكفى بهذه القضية وهذه النقطة بيانا لفضل وأهمية الدعوة، أنها وظيفة الأنبياء الذين هم أفضل الخلق وأشرف البشر عليهم الصلاة والسلام، فهم دعاة. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. وهذه الآية يقول الله عز وجل فيها لنبيه صلى الله عليه وسلم: قل هذه سبيلي، هذه طريقتي، هذه وظيفتي، أدعو إلى الله. يعني أن وظيفة النبي عليه الصلاة والسلام الذي هو أشرف البشر هي الدعوة إلى الله عز وجل على بصيرة. فيكفينا شرفا وفضلا للدعوة هذه الآية، وهناك أدلة أخرى تبين فضيلة وشرف الدعوة. جميل. طبعا أيها السادة المشاهدين، أرقام التواصل في هذا البرنامج تجدونها تخرج على أسفل الشاشة، كذلك يعني بين فينة والأخرى نضع لكم أرقام حسابات المكتب للدعوة والإرشاد في منطقة أبها لمن أراد أن يساهم معهم دعما ومشاركة أو اقتراحات أو أي أمر آخر، فهم يحتاجون يعني هذه الجهود ما وصلت لهذه المرحلة وهذا الشغل الطيب وهذا الشغل ما شاء الله السنع إلا من دعم ويعني بذل، لأن كل عمل يعني الميزانية والمادة مهمة جدا لأجل أن تخرج تلك الجهود. كما يعني تعليقا على هذا الموضوع يعني دكتور محمد، أهل الباطل والشر يعملون يعني ويبدخون الأموال الطائلة جدا لإفساد المجتمع بأشياء ماجنة وأمور يعني تخالف أصل العقيدة وفطرة الإسلام التي يعني نشأنا عليها. تجاه تلك الأموال التي تبذل لأجل إفساد المجتمع، ماذا تقول لمن يساهمون لأجل الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى؟ الإنسان هو الرابح وهو المستفيد، والإنسان على نفسه بصيرة. وفعلا مثل ما ذكرت وجود أنواع من الناس ونوعيات من الناس ينفقون في الباطل صحيح، يعني يثير الاستغراب. يعني هؤلاء الذين ينفقون بسخاء أحيانا على الباطل بل على الإفساد
صحيح. ليت أن الأمر يقتصر على نفسه، وإنما بعضهم يفسد في الأرض والعياذ بالله. فهذا يحفز أهل الخير، أهل الآخرة، أهل الصلاح والإصلاح، إلى أن يكون عندهم شيء من الغيرة على دين الله. صحيح. شيء من الشعور بروح التحدي، لأن روح التحدي تصنع أحيانا القوة والإنتاج الأكثر. يعني كيف هؤلاء على باطل وينفقون بسخاء، ونحن على الخير ونريد ما عند الله والدار الآخرة ثم نبخل؟ بل إن الإنفاق، وهذه قاعدة مهمة جدا ينبغي أن نعيها، المستفيد من الإنفاق هو المنفق. فالفضل الذي يعود على المنفق أكثر من الذي يعود على المنفق عليه. فأنت عندما تنفق أنت المستفيد الأول. صحيح. لأنك تتاجر مع الله عز وجل، وهذا المال يبقى لك في الآخرة وينفعك أنت، ثم إنه يثبتك على الحق. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. يا سلام. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وهذه قضية كبرى قد تتعلق بالبصيرة في الدعوة، لأن من البصيرة في الدعوة أن نعلم حاجة الدعوة، وأن الدعوة إلى الله عز وجل بشتى صورها ومجالاتها، إعلاميا وكل الوسائل المعروفة الأصيلة التي يسميها البعض تقليدية، والإعلامية الجديدة، ووسائل الدعوة كلها تحتاج إلى عصبها هو المال. فإذا لم ينفق أهل الخير، أهل العطاء، أهل الجود والإحسان، فإن كثير من المشاريع ستقف. صحيح. فيجب علينا أن نكون أيضا على بصيرة من هذه القضية، وهي داخلة في قول الله تعالى صحيح. على بصيرة، لأن من أعظم أنواع البصيرة أن نعلم أن الدعوة تحتاج إلى جهود عظيمة، ومن أعظم الجهود الإنفاق. ثم إن المنفق صحيح. له أجر الإنفاق وله أجر من عمل خيرا، لأن الدال على الخير كفاعله. يا سلام. طب هل تعتقد يعني دكتور أن الناس يعني بدأت الآن في فترة يعني تعي معنى أو شيء كيف يعني أجيبها، يعني الأجر الآخر؟ يعني بعض الناس الآن صار خلاص ينشغلون في أمور الدنيا، يا أخي أنا بيت وكذا وأشغالي وأعمالي كم يزيد عند الرقم. نريد يعني حقيقة تبصرة الناس بمعنى الأجر الأخروي، يعني أنت تحصد، يا أخي هذه الدنيا فانية رايحة زائلة بكل ملذاتها بكل أشيائها، ثم النتاج والحصاد الحقيقي هو في الآخرة. يعني باختصار المتاجرة مع الله سبحانه وتعالى، يعني هل هنالك يعني نوع من التوعية للناس أن المتاجرة الحقيقية هي مع الله سبحانه وتعالى؟ هو الله سبحانه وتعالى إذا وفق العبد، المسألة توفيق. الذي تنفقه يذهب. يا سلام. فهناك نوع يذهب ذهابا لا فائدة منه، بل قد يكون وبالا عليك. صحيح. وهناك نوع من الإنفاق تنفقه ويبقى لك في الآخرة أحوج ما تكون إليه. فالإنسان عندما يستشعر دائما العواقب وينظر إلى المستقبل، والمستقبل الحقيقي لنا كمؤمنين وللجميع، لكننا نعرفه يقينا وبالآخرة هم يوقنون، هو الآخرة. ولذلك دائما الإنفاق قضية كبرى في الإسلام، بل إن الله ربط الإيمان بالإنفاق وربط الشرك بالمنع. فويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة، يعني لا يعطون الزكاة. المشركون أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. وأهل الإيمان في أكثر القرآن الكريم يرتبط وصف المتقين المحسنين المؤمنين بالإنفاق. يا سلام. هذه قضية ينبغي أن تكون جزءا من إيماننا، جزءا من اليقينيات التي لا ينبغي أن تغيب عن أذهاننا، أن الإنفاق ركن ركين في هذا الدين العظيم، والإسلام لا يقوم إلا بالإنفاق. جميل. دكتور، أعتقد حتى في قصص عن الإنفاق، مسألة الإنفاق في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة ثم التابعين من بعده، هنالك قصص يعني ممكن أنها على قولتهم شو يقول تعيدنا، يعني تذكرنا بحقيقة كيف أن الصحابة وكذا كانوا يتسابقون مسألة الإنفاق. لو تعرج لنا على بعض يعني قصة من تلك القصص. والله القصص كثيرة جدا، يكفي أن نقرأ القرآن وسنة النبي صلى الله عليه وسلم وسيرته لنعرف أن هذا الجيل كان جيل تجارة مع الآخرة. يعني يكفينا أن قول الله عز وجل لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. شوف كيف لما نزلت أبو طلحة الأنصاري رضي الله عنه سمع الآية ومباشرة تأثر بها وفهمها على ظاهرها واضحة، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. البر الطاعة، التقوى، الدرجة العليا من الإيمان وما يترتب عليه من الجنة والثواب. فأمواله إليه، وهي حديقة كانت بجوار مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، فأنفقها مباشرة. يا الله.
بيرحاء، وقال هي لله وأرجو ذخرها وبرها عند الله عز وجل. فقال النبي عليه الصلاة والسلام بخ بخ ذلك مال رايح. فيعني ينظر الإنسان إلى مثل هذه النماذج، أبو بكر رضي الله عنه الصديق، وسيجنبها الأتقى. إيش صفته؟ الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى. كان ينفق ماله كله أحيانا في بعض المواقف التي يحتاج فيها إلى الإنفاق. عمر ينفق بنصف ماله، كان الصحابة هكذا. النبي عليه الصلاة والسلام كان ينفق كل ما يأتيه، ينفق في سبيل الله عز وجل. فهذه قضية كبرى لا بد من التنبه لها، ولعلنا نقف هنا لنعود إلى الآية التي نريد الحديث عنها بإذن الله تعالى. جميل. طيب الآن أقف مع اتصال مع الدكتور محمد بن مريح. حياكم الله دكتور. الله يسلمك. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله دكتور. الله يسلمك، حياك الله وحيا الله ضيفك الكريم وجميع المشاهدين لقناتكم المباركة. الله يسعدكم. دكتور أريد يعني أستغل تواجدكم معنا في هذه الحلقة. حنا نتحدث عن أعمال المكاتب الدعوية، ولله الحمد يعني في هذا البلد الطيب أنه ولله الحمد يعني هنالك التفاتة قوية من جانب يعني نحمد الله سبحانه وتعالى الحكومة، كذلك من جانب الناس فطرتهم السوية والجميلة بالمساهمة معهم. ماذا تقول في مسألة المساهمة مع المكاتب الدعوية، ثم كيف تقيم عمل تلك المكاتب الدعوية لخدمة الإسلام والإنسان؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على في البداية أشكر لقناة رؤى هذا الاستضافة وتخصيص هذا البرنامج للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. ثم أشكر ضيفك الكريم الدكتور محمد جابر على حضوره وتمثيله للمكتب التعاوني بأبها، فجزاه الله خيرا. وقبل أن أتحدث عن الموضوع الذي ذكرته ولأهميته، إلا أني بهذه المناسبة أتحدث باسم المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. نقدم باسم هذا المكتب المبارك التعازي لشعبنا السعودي ولجميع الأمة الإسلامية في فقد خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز عليه رحمة الله. ونسأل الله تعالى أن يوفق الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده وولي عهده لكل خير، إنه على ذلك قدير. ثم أن الجهود المباركة التي يقدمها المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها هي كغيرها من المكاتب التعاونية التي توصل رسالة الدعوة إلى الله عز وجل على بصيرة إلى جميع شرائح المجتمع. والتعاون كما ذكرته بين المكاتب التعاونية هو مطلب وواجب، والتكامل بين الجهات الخيرية عامة وبين المكاتب التعاونية على وجه الخصوص هو من أهم الواجبات حتى يتحقق النفع المبارك. وإن كان من فرصة أتحدث عن جهود المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها في خدمته للمجتمع، فإني في هذه العجالة الهاتفية أتحدث عن مكتب يعد من أوائل المكاتب التعاونية على مستوى المملكة، فهو يعد المكتب الثاني تأسيسا، وعمره قرابة ربع قرن أو يزيد عن 25 سنة أو في خدمة الدعوة إلى الله عز وجل وتوعية الجاليات. مكتبكم هذا في مدينة مكتبكم هذا عبارة عن عمري، ما شاء الله تبارك الله، يعني قبل أن أولده مكتبكم موجود، ما شاء الله تبارك الله. أستاذ دكتور. هذا الحقيقة الجهد والتوفيق والنجاح الذي حققه المكتب، وشاهدنا شيئا من العرض الذي قدمتوه مشكورين، هو أولا بتوفيق الله عز وجل، ما شاء الله ثم والشكر لله أولا، ثم أن نشكر الحقيقة الراعي الأول والداعم لهذا المكتب ولجميع برامجه صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن عبد العزيز، فهو يدعم المكتب رسميا وحضورا في العديد من مناشطه وبرامجه النوعية. كذلك نشكر فرع الوزارة، وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، على شراكتها المميزة ودعمها المستمر ورعايتها لكثير من برامج المكتب وتدليل كثيرا من الصعاب.
هذا المكتب التعاوني هو إن كنا نتكلم عن مكتب واحد إلا أننا نتحدث عن مجموعة من الإدارات المتعددة والكبيرة، والتي بحق كل منها قد يكون يمثل مكتبا كاملا أو في حجمها تزيد عن في حجم بعض المكاتب. منها وأولها تأسيسا هو إدارة دعوة وتوعية الجاليات. هذه الإدارة هي أول إدارة نشأت وبدأت في هذا المكتب، وهي حقيقة تعنى بالاهتمام بالجاليات في مدينة أبها وجميع المراكز والأحياء والقرى التابعة لأبها. هذه الشريحة من الشرائح المهمة في المجتمع والتي لها حق الدعوة إلى الله عز وجل، وأن يؤدى لهم الواجب الدعوي الذي هو منهج هذه الدولة المباركة. ما شاء الله. خلال عمر هذا وما المكتب اقتصرتم عليه دكتور، صحيح؟ نعم. لم تقتصر جهود المكتب فقط على دعوة الجاليات، بل كان لها جهود أخرى مثل ما شاهدنا ما شاء الله. هناك جهود لدعوة الرجال، وهناك جهود لدعوة النساء، وهناك جهود دعوية إلكترونية لعلي أمر عليها عاجلا. جميل. وأتحدث عن كل منها في عجالة. تفضل دكتور، معك وقت معك. أما دعوة الجاليات، أما إدارة دعوة وتوعية الجاليات، عمر هذا المكتب يعني دخل في الإسلام بفضل الله عز وجل، ثم بفضل هذه الإدارة المباركة ما يزيد عن 5000 شخص ما بين رجل ذكر وأنثى. وخلال عام 1435 فقط، وهو العام الماضي المنصرم، دخل في الإسلام من خلال جهود هذه الإدارة 562 شخصا ولله الحمد. 562. هناك جهود مباركة دكتور، 562. هناك جهود مباركة للاهتمام دكتور ممكن بس أعتذر عن مقاطعتك، خلال عام 562 خلال عام 1435 فقط. ما شاء الله تبارك الله. ولله الحمد. الله أكبر. تفضل. القضية ليست فقط في أنها دعوة لدخول الإسلام فقط، بل هناك رعاية لكل مسلم جديد، وهناك برامج مخصصة اسمها برنامج المسلم الجديد، ويقدم له كل العناية والرعاية وتوضيح الدين والتواصل معه والاستمرار معه حتى يتعلم الدين، إلى أن يصل إلى درجة أن يصبح هو بنفسه داعية سواء داخل المملكة أو في بلده عند غيابه. هناك برامج أخرى في جولات دعوية متعددة للجاليات خاصة، برنامج أسبوعي مستمر يسمى برنامج الجمعة التعليمي، الذي تقضي فيه الجاليات تقريبا نصف يوم أو يزيد يتلقون فيها العديد من البرامج. هذه واحدة من الإدارات الحقيقة التي لها باع طويل في الدعوة إلى الله عز وجل، اللي هي إدارة الجاليات. هذه إدارة دعوة الجاليات، نعم، بالدعوة المباشرة، إضافة إلى الدعوة الإلكترونية التي هي تنشر الإسلام عبر الموقع الإلكتروني في الداخل وفي كل مكان. ما شاء الله. أما الإدارة الأخرى الثانية وهي من الإدارات الكبيرة في المكتب، والتي حقيقة تتميز بتميز كبير في عدد متطوعيها ونوعية برامجها، وهي إدارة الدعوة والإرشاد. هذه الإدارة المباركة والموفقة بدأت يعني تقريبا عمرها يعني يزيد عن 10 سنوات، وحققت العديد من البرامج النوعية والبرامج الدعوية المتعددة والمتنوعة، سواء كانت جماهيرية أو كانت مخصصة لفئة الشباب. استطاعت هذه الإدارة أن تستقطب عدد كبير من المتطوعين، فالمتطوعون في هذه الإدارة يزيد عددهم عن 400 شخص، وكل له عمله واهتمامه الذي يبدأ فيه ويجتهد بفريق عمل وعمل منظم. استطاعت هذه الإدارة المباركة أن تصل إلى جميع الأحياء وجميع القطاعات والمراكز التابعة لمدينة أبها، وصلت إلى كل مسجد وإلى كل حي من خلال البرامج، الملتقيات الدعوية، الدروس العلمية، برامج لصغار السن، برامج مصليات متنقلة. وكانت هي لها الفضل بعد الله عز وجل في تأسيس فكرة القوافل الدعوية المتنقلة التي تجوب جميع المنتزهات والأحياء والأماكن التي يتواجد فيها الشباب وغيرهم، وتوصل لهم الرسالة الدعوية بالأسلوب المناسب. ما شاء الله تبارك الله. ومن برامجها المميزة الحقيقة والنوعية هو برنامج خيمة أبها،
والذي عرض عرض نموذج من نماذج هذه الخيمة، وهي الخيمة الخامسة، لكنها الخيمة كانت 6 سنوات متتاليات، وكانت بإشراف مباشر من مدير إدارة الدعوة والإرشاد فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد الشهراني. دكتور، أقيمة الخيمة ل6 سنوات؟ أقيمت الخيمة لمدة 6 سنوات؟ كانت 6 سنوات متتاليات، والإعداد حاليا للخيمة السابعة في موسم الصيف القادم، ونسأل الله عز وجل أن ييسر ذلك. أقول الحقيقة هذه الجهود، هناك برنامج آخر من برامج النوعية وهو برنامج تأصيل طلاب وطالبات العلم، فهذه الإدارة المباركة اهتمت كذلك بالتأصيل العلمي للطلاب. كانت عبارة عن دروس علمية تأصيلية وتأسيسية في المساجد، ثم تحول العمل إلى برنامج تعليمي أكاديمي يقدم للطلاب والطالبات المهتمين بالعلم لمدة 2 عام دراسيين، الهدف منه التأصيل العلمي، إلى غير ذلك من البرامج الأخرى. أما الإدارة الثالثة من الإدارات الرئيسية في هذا المكتب المبارك وهي إدارة الدعوة النسائية، وهذه الإدارة بدأ اهتمام المكتب للعمل الدعوي النسائي تقريبا من أكثر من 6 سنوات تقريبا. وهذه الإدارة تهتم ببرامج جماهيرية لجمهور النساء، وبرامج مخصصة لبعض كالبرامج الخاصة للفتيات، وبرامج للملتقيات تقام في بعض الأحياء بشراكة مع بعض الجهات الحكومية والخيرية. من برامجها النوعية كذلك هو برنامج تأهيل الداعيات، والذي أشار الضيف الكريم له في مقدمته، والذي حظي هذا البرنامج باستضافة الدكتور محمد في التدريس في السنة الأولى والثانية لهذا البرنامج. ما شاء الله. وزوجته أم مجاهد هي من الدارسات حاليا خلال هذه الدفعة في هذا البرنامج، ولعله يذكر بعض الانطباعات بعد قليل. لكني أقول أن هذا البرنامج خرج في 4 سنوات متتاليات، خرج 161 داعية تخرجوا في هذا البرنامج. هذا البرنامج تأهيل الداعيات يهتم بإعطاء الحد الأدنى من العلم الشرعي للمهتمات بالدعوة إلى الله، وكذلك بعض المهارات التي تساعد الداعية لتقديم الدعوة إلى الله على علم وبصيرة. تطبق الدارسة في هذا البرنامج تطبيقا عمليا قبل أن تنزل وتتخرج في البرنامج، تطبق تطبيقا عمليا للبرنامج، ثم تتخرج بحفل سنوي يرعاه سمو أمير المنطقة وبحضور مبارك من الدعاة في المنطقة، وفي مقدمتهم مدير عام فرع الوزارة ورئيس مجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد لتوعية الجالية بابها فضيلة الشيخ علي بن سمحان القاضي بمحكمة الاستئناف، وبحضور مدير المكتب دكتور سعيد بن هادي البشري ومدراء المكتب وجميع المنسوبين المكتب. هذا البرنامج الذي في تخريجه لهذا العدد والكم الهائل من الداعيات نفع الله عز وجل بهن في جميع منطقة عسير كاملة، وكذلك كل من خرجت من منطقة عسير نفع الله بها في مكانها. ما شاء الله. فجهود الداعيات الخريجات من هذا البرنامج الآن هم يقودون عدد من الأقسام النسائية في بعض الجمعيات وبعض القطاعات الخيرية، ولهم برامج شهرية متعددة ومتنوعة يقدمون فيها النفع لجميع شرائح المجتمع. هناك برامج تربوية أخرى تقدمها جميع الإدارات، إلا أن هناك بعض الإدارات المساندة، منها الإدارة الإعلامية ومنها الإدارة تقنية المعلومات التي تهتم بحوسبة برامج المكتب. فالمكتب له مواقعه الكثيرة والمتباعدة التي جعلت من العمل التقليدي فيه عبء ومشقة كبيرة مع عدد كبير من الموظفين والموظفات وعدد من المتطوعين. فبدأ المكتب في أن يحوسب العمليات كاملة ويتحول العمل الورقي إلى عمل إلكتروني. بدأنا به من فضل الله عز وجل مع بداية هذا العام، انتهينا من المرحلة الأولى ولا زلنا في تطوير هذا البرنامج إلى أن ينتقل إلى المراحل الأخرى. المكتب يهتم بالعمل المؤسسي كما تمت الإشارة عليها في المقدمة، ولذلك هو يتعاقد مع الجهات التي تتميز بهذا الأمر
ومن الجهات التي هو حاليا يتعاقد معها في إعداد خطة استراتيجية للمكتب لمدة 5 سنوات قادمة بإذن الله تعالى، وهو مركز إبداع القيم للاستشارات، وهو مركز متخصص في هذا المجال، والخطة الاستراتيجية هي على مشارف الانتهاء ولله الحمد. أخيرا أقول أن هناك حضور متعدد من عدد كبير من المشايخ والعلماء الذين يزورون المنطقة، ومن هيئة كبار العلماء، ومن أئمة الحرمين الشريفين، ومن أعضاء مجلس الشورى وغيرهم من المسؤولين من داخل المنطقة ومن خارجها، ممن زار المكتب وتشرف المكتب بزيارتهم. هذه البرامج وهذه الجهود هي حقيقة بتوفيق الله عز وجل أولا، ثم بتوفيق الله للمكتب أن جعل هناك عدد كبير من المتطوعين في منطقة العسير يهتمون بالعمل الدعوي بكامل أنواعه، والمجال مفتوح ولا زال مفتوحا لكل متطوع أو متطوعة يريد العمل في هذا المكتب. فالدعوة إلى الله عز وجل هي أحسن القول كما بين الله عز وجل ذلك. الوقف الدعوي الأول جعله المكتب فرصة للجميع لمن أراد أن يشارك في أن يكون له السهم الخيري في المشاركة معنا في هذا دعم وريع هذه البرامج الدعوية. فالأرقام موجودة بإذن الله معنا وتخرج يعني على الشاشة. طبعا الدكتور أنا أشكركم على، وأنا ما قطعتك وجعلت يعني ما شاء الله تبارك الله المجال لك، لأنكم أنتم من ترعون هذه الحلقة، ونحن كنا بودنا والله يا دكتور أنكم تكونوا متواجدين معنا في حلقة بجانب الدكتور محمد، لكان الوضع أحسن بإذن الله، لكن الجايات إن شاء الله. نشكركم على هذا الاهتمام وعلى هذه الحلقة المباركة وعلى هذه المداخلة، ولعل ضيفك الكريم أنه يكمل ما في البال من باب الشرح والتفصيل. شكر الله لكم، وأشكر الجميع المشاهدين لقناتكم المباركة، والسلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أشكرك دكتور محمد بن مريح يعني على تواجده معنا في هذه الحلقة. حقيقة أنا لأنه من نفس المكتب، أنا ما دريت في البداية أنه من نفس المكتب، فكنت أقطع ولا يعني أضاف لنا يعني لمسة ووضح لنا ما تقام به من برامج وجهود في ذلك المكتب. دكتور محمد، أشاهد دكتور يعني يتحدث باسم المكتب، ثم دكتور ضيفي في هذا المكتب. باختصار الموضوع يعني ما هو بمسألة شباب ويمشون في العمل وكذا، هنالك مسألة مدروسة وتنظيم، وناس ما شاء الله تبارك الله وصلوا إلى مرحلة في العلم أصبحوا يضعون برامج. أنا أستقبل متطوعين نعم، ولكن أدربهم وأعلمهم لكي يسيرون على منهج واضح أنا رسمته من خلال دستور ومن خلال اطلاع ونظر وفهم يعني من شباب يعني ناس فضلاء مدركين للوضع. نعم، هو حقيقة أن المكتب يقوم عليه قامات دعوية ليست بالسهلة، لها دراية علمية وخبرة كبيرة في الدعوة، ولو أن لو لم يكن علي حرج في أن أنسى بعضهم لذكرت يعني بعض الأسماء، لكن في الحقيقة كلهم مشايخنا ومن أهل العلم والفضل، ولا ننسى أن نشيد، وخاصة أنه قد توفي رحمه الله شيخنا الشيخ عبد الله بن محمد الشهراني رحمه الله، وهو من قامات المكتب ومن الذين لهم أثر كبير جدا في نشاطه وبرامجه. وقد نقل المكتب خاصة قسم الدعوة بعد أن تولى إدارة نقلة نوعية، فنسأل الله جل وعلا أن يكتب ذلك له في ميزان الحسنات وأن يتغمده برحمته. الدكتور محمد العالم وفقه الله من الذين لهم بصمات قوية جدا في البرنامج، ويعمل بصمت وبإدارة ناجحة تحت إدارة يعني بإشراف إمارة عسير، ثم فرع الوزارة في منطقة عسير أيضا وأبها، دكتور عبد الله أبو عشي، دكتور فايز الشيخ فايز، أسماء كثيرة جدا يعني أعتذر ممن لم أذكر اسمه. هؤلاء يديرون هذا البرنامج بتخطيط وبإدارة مؤسسية في منتهى الضبط وحسن الإدارة، فنسأل الله جل وعلا أن يكتب لهم الأجر والثواب. ويعمل تحت هذه الإدارة متطوعون كثر،
يعني ذكر قبل قليل أنا تقريبا قرابة 400 متطوع كثير جدا عندهم ما شاء الله تبارك الله. يعني هم يوفرون الجو الذي يجذب ويحبب الذي يريد أن يعمل في العمل، وكلهم شعارهم الألفة والمحبة والتعاون على البر والتقوى. فنسأل الله أن يكتب للجميع الأجر. وهناك جنود مجهولون أحيانا قد لا يرون في الإعلام ولا أمام الناس، لكن الله يعلمهم. فنسأل الله أن يكتب الأجر لكل من عمل وأخلص وصدق. وهذا من أعظم أنواع البصيرة، لأن البصيرة أنا أريد أن نعم نعود إلى الآية وأعود في وقفات سريعة، لأن الحقيقة الآية هذه عظيمة تحتاج منا إلى أن نقف. ومن أعظم الأشياء التي في الآية هي البصيرة، وسنأتي عليها بعد قليل. لكن نقف قبل أن ندخل في البصيرة وقضية البصيرة في الدين إلى أمرين قبل الدخول في البصيرة. الأمر الأول هو القل الذي صدرت هذه الآية به. فأقف أيها الإخوة، ينبغي أن نعلم أن هذه الكلمة وهذه وقفة ينبغي أن تفهم. هذا الأمر قل فعل أمر هو أكثر أمر أمر به النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن، وهو يشير إشارة مهمة جدا إلى أهمية القول. القول في الدعوة معلم كبير، بل أساس من أساسيات الدعوة. فالقول عبر وسائل الإعلام، عبر المحاضرات، عبر الكلمات، عبر كل وسيلة يمكن أن يقال فيها هو معلم من معالم الدعوة، بل إن سلاح الأنبياء هو القول. صحيح. فينبغي أن يراعى هذا، وأن يعلم بأن القول ليس مذموما كما يظن بعض الناس. يقول أنتم تقولون تتكلمون. الكلام مطلب، الكلام قضية كبرى في تبليغ الدين ونشره. صحيح. وقل أيضا يدل على أهمية ما بعده، وأنه ينبغي أن يعلن. فأهل الدعوة الصحيحة الذين يسيرون على منهج صحيح ليس عندهم ما يخفونه، وليس عندهم شيء يعني يبعدونه عن أنظار الناس. لا، هم يعلنون منهجهم. صحيح. يبدون ما عندهم. قل للناس كلهم وبوضوح ولا نعم في أي شيء. يعني هذه مسألة مهمة جدا ينبغي أن تفهم. ومن علامات السير على المنهج الصحيح أن أصحابه يعملون في الضوء، يعملون صحيح. أمام الناس، يعلنون عن مبدئهم ومنهجهم ولا يختفون عن الأنظار، بل هذا قل إعلان. قل هذه سبيلي. والأمر الآخر الذي أريد أن أقف معه وهو سر من أسرار نجاح الدعوة. ما شاء الله. سر من أسرار نجاح أي مشروع. يعني دكتور، يعني الحين قبل قليل يذكر لي 5000 ما شاء الله تبارك الله دخلوا الإسلام، ويعني 562 خلال عام واحد. يعني نجاح هذه الدعوة لا بد لها من سر. ما هو السر؟ أيوة، هذه سبيلي. طبعا هناك أسرار أخرى، وأعظم الأسرار توفيق الله والإخلاص له، لكن هناك أشياء مادية، أشياء هناك سنن في الأعمال، من ضمنها قل هذه سبيلي. إيش السر المهم الذي ينبغي أن نقف معه؟ هو الانقطاع للعمل، الاتجاه الكلي للعمل الذي تريد أن تنجح فيه. من أكبر المشاكل التي نعاني منها في أي عمل أيا كان، سواء كان خاصا أو عاما، على مستوى الأمة، على مستوى المجتمعات، على مستوى الأفراد، هو أن صاحب المشروع لا ينقطع له، يعطيه بعض وقته، يعمل فيه متى تيسر، متى ما فرغ، وهذا لا يثمر ولا يعطي مشروعا ناجحا. إذا أردت أن تنجح في نفسك، في مشروعك العلمي الدعوي، في تربيتك أولادك، في دعوة الناس، في أي مشروع، فانقطع له انقطاعا كليا. قل هذه سبيلي، هذا منهجي، هذه حياتي. الذي ينبغي أن نقف معه وهو من أسرار النجاح هو أن هناك أناس فرغوا أنفسهم، جعلوا أنفسهم وقف لله جل وعلا، يعملون ليل نهار. أحيانا بعض المشاريع نراها لكن لا نشعر أن وراءها أناس قد يستمرون 2 أو 3 بدون نوم، يعدون لها ويعملون بإخلاص وصدق، ولا أحد يعلم عنهم. الصادقون دائما وسيدهم محمد صلى الله عليه وسلم نجحوا لأنهم انقطعوا لأعمالهم. دكتور، أنا عندي الآن تساؤل، وقد يأتي لأي شخص تساؤل يقول أنا الحين ما أكون داعية إلا لما خلاص أتفرغ بشكل تام، والله ما يعني يكون عندي تفرغ بشكل تام، أو أني والله أنا أقدر مثلا أكون مثلا طالب والله الصباح أو أعمل فيه ثم أكون أشارك في الدعوة. كيف أحسنت. يعني تحل لنا المشكلة هذه؟ هذا سؤال مهم. وأعتذر للإخوة.
لأن الصوت فيه مشكلة. لا أبد أبد إن شاء الله صح. فأقول وأنا تبي أعطيك المويه اللي عندي. جزاك الله خير. لا في اسلم. هناك قضيتان، قضية تخصص ومشروع تتبناه وهو مشروع حياتك وعمرك، وهناك قضية مشاركة. الدعوة بالمعنى العام كمسلم يجب أن تدعو وفي كل أحوالك، لأن الدعوة مرتبطة بالإسلام، ومن لم يدعو إلى دينه فعنده نقص في دينه، وهذه قاعدة ينبغي أن تفهم، لأنك إذا كنت مقتنعا بدينك فلا بد أن تدعو إليه. هذه سنة من سنن اليقين والإيمان. من التوحيد الدعوة إلى التوحيد، من الإيمان الدعوة إلى الإيمان. فأنت تدعو في كل المجالات، وأنت تعمل في أمور حياتك، في بيتك، في عملك، تعمل، تدعو، تنصح، مثل ما كان يوسف عليه السلام يعيش في السجن يدعو، في كل مكان يدعو. يا سلام صحيح. لكن أنت صاحب مشروع تريد أن تنجح، صاحب مشروع قناة، صاحب مشروع مكتب تعاوني، صاحب مشروع علمي، أي تجاري أيا كان. حتى التجار الذين يفتح مشروع تجاري ويوكل فيه غيره غالبا ما يفشل، لأن ما انقطع له، ما تفرغ له. صاحب مشروع لابد أن يقبل. ومشكلة كثير من المشاريع التي تنقطع أنها لم تجد من يتفرغ لها. فهناك جانب لابد فيه من تفرغ وهو مشروعك الأصلي. لذلك الدعوة في كثير من مجالاتها إذا كانت تعطى لأناس غير متخصصين ولا متفرغين لها ستنقطع يوما ما. لكن لابد أن نفرغ لها أناس يعملون عليها ويحملون همها ويسوقونها ويتبنونها كمشروع حياة. قل هذه سبيلي. أنا كنت أقرأ في حياة وقفات مع حياة الدكتور عبد الرحمن السميط رحمه الله، فوجدت كلمة قالها في سؤال من الأسئلة وجهت له، سؤال غريب صراحة، أجاب إجابة عجيبة استوقفتني كثيرا. سئل عن برامجه وعن حياته، قال أنا ما عندي تلفاز أنظر إليه، أنا ما عندي شيء، أنا لا أقرأ الجرائد ولا أتابع إلا هؤلاء، مشروعي هم هؤلاء الفقراء، فهم همي وهم مشروعي. ولذلك نجح ملايين أسلموا ما شاء الله، لأنه تفرغ، ترك وظيفته، ترك بلده، ذهب إلى هناك وتفرغ. فمن أراد أن ينجح فلا بد أن يتفرغ. جميل. طبعا الدكتور حتى يعني مو أوضح ما قلتم، كلامكم واضح، ولكن أعرج تعريج بسيط. يعني دكتور أنت تقول أن يا جماعة الخير العمل الدعوي متاح لكل شخص، بل إنه واجب على كل شخص أن يدعو إلى الله سبحانه وتعالى. إذا كان يؤمن بهذا الإيمان التام فيجب عليه، سواء بوسائل التواصل، في تويتر، أي شيء، لو أضف تغريدة، المعلم في مدرسته، الأم، كل أحد، الأم عند كل شخص. جميل. ولكن المشاريع الدعوية التي لابد ووضعت في هذا البلد الكريم لكي تنجح لابد أن يسخر لها رجال، ولله الحمد أن هذه الدولة سخرت رجال. نعم. خلاص همهم الوحيد هذا إيش؟ العمل الدعوي. وزارة الشؤون الإسلامية خلاص وزارة مستقلة لها أعمالها، لا علشان يكون هنالك مشروع ناجح. فالتخصيص مطلب، ثم الدعوة بشكل عام لكل شخص مطلب. الجانبين لابد أن تكون لا تعارض. نعم لا تعارض. ومن له اهتمام يمكن أن يشارك، لكن أعيد وأكرر لكل من له اهتمام بالدعوة بالعلم، إذا أردت أن تنجح في مشروع وقد جعلته مشروعك في الحياة فانقطع إليه وتفرغ له حتى تتقنه. العلم لا يمكن أن تحصله وأنت تعمل على جهات كثيرة. العلم من لم يتفرغ له لن يحصله. الدعوة من لم يتوجه إليها ويعطيها أساس وقته ونفيس وقته، مو فضول الوقت. بعض الناس يقول إذا عندي فراغ جئتك، إذا فضيت شاركت. هذا لا تعول عليه كثيرا، هذا استفد منه قدر ما عنده. لكن الذي يعول عليهم وبهم تنجح المشاريع هم الذين يؤمنون إيمان تام بهذه القضية. قل هذه سبيلي، هذا شأني. ما عند النبي عليه الصلاة والسلام شيء إلا حتى الدنيا تفرغ منها عليه الصلاة والسلام، مات وهو مديون عليه الصلاة والسلام. ليش؟ ما لو أراد التجارة جاءته، لو أراد الدنيا أقبلت عليه، لكنه اتجه إلى مشروعه، إلى رسالته عليه الصلاة والسلام. صاحب الرسالة لابد أن يعي قل هذه سبيلي، طريقي، حياتي، وظيفتي يعني الحياة. دكتور حتى أنا سمعت أحد العلماء يعني قال فائدة والله أنا عالقة في ذهني، يقول الشيء الذي تعطيه فضلة الوقت يعطيك فضلة الفائدة، والشيء الذي تعطيه جل الوقت يعطيك
جل الفائدة. كذلك يعني ممكن أن نقيس هذا الموضوع على الدعوة الله سبحانه وتعالى. هي سنة. لو سنة من سنن العمل، سنة من سنن العمل والنجاح. لا تنتظر نجاحا في مشروع تعطيه فضول وقتك، لا تنتظر، إلا أن يأتي في حالة نادرة والشاذ والنادر لا حكم له. لكن نحن نتكلم عن نجاح، عن نجاح مؤسسي، عن نجاح في الحياة، عن نجاح في مشروع أقبل إقبالا كليا عليه. الآن بعض طلبة العلم، بعض الدعاة اشتغلوا بأشياء مثل ما يقول أحد المشايخ بتتبع الأخبار وبالسماع، وهو يريد أن يكون طالب علم ويظن أن هذا من مكونات بناء طالب العلم. فيقول أحد المشايخ الفضلاء: لو أعطيتم العلم ما تعطونه الأخبار وتتبع الأشياء التي لا تفيدكم في العلم لكنتم أئمة من الأئمة الكبار كالإمام أحمد وغيره من الأئمة. لكن مع الأسف الشديد يعني الموضوع هذا يعني حقيقة قد الآن أي مشاهد لأنه يصير براسه كذا طنق علامة استفهام، يعني تجي نعم. براسه علامة الاستفهام، يقول طيب أنا ما أستطيع أني أتفرغ تفرغ تام. جميل، ذكرتها قبل ولكن أريد يعني تفصيل أكثر. أنا ما أستطيع أن أكون مثلا والله أنا إعلان أقدم في التلفزيون، كيف أني أخدم ديني وأدعو الله سبحانه وتعالى؟ لا شك، أنا قلت المشاركة متاحة لكل أحد، وأن تجعل همك الدعوة إلى الله. لا أنا أقصد في ناس يقولون والله خلاص أنا ما والله لا. الدعوة دي ما أستطيع. لا الدعوة واجب، لازم أكون منقطع عليها. الدعوة واجب على جميع المسلمين. في مشروعك اجعل مشروعك مجال دعوتك. لكن لما يحصل أي مناسبة، النبي عليه الصلاة والسلام علق تغيير المنكر بالرؤية. صحيح. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. من رأى عموم، فأنت لما ترى حاجة تدعو حسب استعدادك وحسب قدرتك. النبي الله سبحانه وتعالى يقول عن كما قال عيسى: وجعلني مباركا أينما كنت. هذه البركة أينما كنت، يعني معلما للخير أينما كنت، أيا كان، حتى ولو كان في ظرف صعب، حتى ولو كان في أيا كان. ذهب يصلح سيارته في ورشة، هي فرصة، تقابل صاحب الورشة، تكلمه، تسأل عن الدين، تعرض عليه، هذا لا إشكال. لكن نتكلم عن المشاريع، المشروع شيء والمشاركة شيء آخر، فينبغي أن يفهم هذا. وأذكر أن الشيخ عبد الله الشهراني رحمه الله كان له مطلوبة. نعم، النبي عليه الصلاة والسلام كان يوزع أصحابه، فيهم المجاهد الذي مشروعه الجهاد، وفيهم العالم الذي مشروعه العلم. وأقرأكم أبي بن كعب تفرغ للإقراء رضي الله عنه، خالد بن الوليد تفرغ للجهاد، وهكذا. فينبغي أن نراعي هذا في توزيع المهام على الناس، وكل يعطى الشيء الذي يتناسب مع استعداداته ومع إمكاناته حتى تنجح المشاريع وتكون هذه الدعوة هي طريقنا وسبيلنا في هذه الحياة. جميل. طبعا هنالك وقف لمكتب الدعوة والمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد في منطقة أبها. نشاهد هذا يعني على الشاشة، هذا صورة الوقف. أعتقد أن شيخنا ما أدري هل عندك معلومات عن الوقف، هل هو اكتمل أو أجزاء منها أو ماذا يعني حصل؟ حقيقة ليس عندي معلومات كافية، أنا تركت المعلومات عن المكتب للإخوة الإداريين، لكن يبدو أن لا يزال بحاجة إلى إكمال، وحتى لو اكتمل فهناك مشاريع أخرى تحتاج إلى إكمال. جميل. أرقام الحسابات تبي تطلع يا جماعة الخير لمن أراد أن يساهم في الوقف حق المكتب التعاوني للدعوة بأبها. الأرقام حقة المشاركة يعني معهم دعما ومساهمة موجودة تظهر على الشاشة الآن، موجودة على الشاشة لمن أراد أن يساهم مع هذا المكتب. شاهدنا يعني أرقام كبيرة جدا، 5000 شخص يعني دخل إلى الإسلام، يعني هذا رقم كبير جدا. كذلك أعمال، يعني أقيم 6 مخيمات دعوية، هنالك تأصيل علمي، خرجوا تقريبا 161 داعية، هذه على السنوات الأخوات يعني. نعم. هذا برنامج تأهيل الداعيات. هذا برنامج تأهيل الداعيات، 400 متطوع، قوافل الدعاة التي تذهب يعني إلى أماكن يتواجدون فيها الشباب ثم يقدمون الدعوة بشكل جميل جدا. يعني أشياء جدا كبيرة لابد أن نقف معها وندعمها. يعني أعود لك دكتور محمد، حقيقة يعني إذا أردنا أن نتكلم عن الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى فنحن يعني نقف وقفة أمام أولئك العاملين. ماذا تقول إلى أولئك العاملين الذين
كرسوا جهودهم لخدمة الإسلام والإنسان في المكاتب الدعوية للدعوة والإرشاد. بعضهم يأتي وهو يعني متطوع تحت إدارة ثم تعطى له خطة وبرنامج ويسير عليه، لا يتقاضى مال. بعضهم يعني سخر حتى الأموال التي المكافآت التي تأتي له من أجل الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. ماذا تقول لهم؟ أولا أقول لكل عامل لا بد أن نستشعر القاعدة الكبرى، وهي أن الدعوة إلى الله عبادة، والعبادة تحتاج إلى إخلاص وإحسان. فليجتهدوا في استحضار هذه القضية دائما، وهي الإخلاص لله، وما أتوا أصلا إلا مخلصين نحسبهم والله سبحانه وتعالى حسيبهم، راغبين فيما عند الله جل وعلا، لأن الأمور المادية أصلا غير مشجعة. صحيح. ما في شيء دنيوي أو مادي يدعو إلى العمل هناك، وإنما جاءوا رغبة في الثواب والأجر وصدقا، فنحسبهم كذلك. الأمر الآخر الذي ينبغي أن نتنبه له أن الإنسان قد يعجز عن المشاركة أو لا يمكنه المشاركة لسبب أو لآخر، لكن هناك التعاون، هناك الدعم، هناك التحفيز، ولو كان بشكل لا يعرفه أحد، وهو الدعاء. والله سبحانه وتعالى لما قال ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون، قال العلماء الأمة طبعا على خلاف في من هل هي للتبعيض أو للبيان، لكن يقولون هم طبعا بعض الأمة، ولتكن منكم أمة تقوم بهذا الأمر العظيم الذي هو فرض كفاية على الأمة حتى يقوموا بواجب الدعوة. فهؤلاء قد كفونا هذا الأمر العظيم وقاموا به، فلنعنهم. فيقول العلماء أن الأمة نوعان: نوع يقوم بالعمل، وهؤلاء لهم الأجر الجزيل والثواب العظيم عند الله جل وعلا، وهم كفونا مؤونة هذا الأمر وتبعات التقصير فيه، لأنه لو حصل التقصير لأثمنا جميعا. فالواجب علينا نحن أن نعينهم وأن ندعمهم وأن ندعو لهم وأن نفرح بوجودهم، وأن نحمد الله جل وعلا على أن هيأ لهذه الأعمال التي هي واجب ومسؤولية علينا جميعا من يقوم بها. فالدعم مطلوب، الدعاء مطلوب، الإعانة مطلوبة، كذلك توفير البيئة الجيدة للعمل في هذه الأماكن. ينبغي أن يكون هناك نوع من النظام الجيد الذي يكفل لهم الحد الذي تقوم به الحياة الآن، لأنهم بشر عندهم عوائل وأسر، وبعضهم قد تكون حالته صعبة ويعول أكثر من أسرة. فينبغي أن تكون أيضا النظرة إلى هؤلاء مكافآتهم، لأنهم يقومون بفرض، فيجب علينا أن نقف معهم بكل ما نستطيع من الدعم والدعاء والمساعدة. وأيضا إذا لم نفلح في هذا فأقل الأحوال أن نكف عنهم الشر والأذى، لأن بعض الناس مع الأسف الشديد لم يدعم ولم يسلم الناس منه ومشغلهم، وأنتم لو فعلتم وأنتم صحيح أننا بشر ونخطئ ولا بد لكل عامل من تقصير وخطأ، لكن إذا لم يجدوا منه هذا أصلا ما يعمل. فلذلك لا أقل الأحوال إن لم نقول نعم انصح بصدق، وجه إذا في شيء، لكن أن تحذر، أن تنتقص، أن يكون فقط دورك إسقاط أعمال الآخرين وماذا قدمتم وماذا صنعتم. والله يا شيخ يعني ونقول والله هذا الكلام ديانة لله سبحانه وتعالى ولا تملك الله. أنا لا عندي مكتب دعوة يدفع لي راتب ولا شيء، أنا ما رجال يعني ماني مستفيد لو أني يعني تكلمت في هذا الموضوع، ولكن هذا نقول الأمر ديانة الله سبحانه وتعالى. والله أن على مدى استقبال المكاتب الدعوية عندنا في هذا البرنامج إني أشاهد ناس يقول يا جماعة الخير حنا من يدك ذي إلى يدك ذي، تبون تجون عندنا في المكتب تعالوا، تبون تطلعون على أي أمر حنا مستعدين، حنا كتاب مفتوح. بينما نجد كثير من الفئات والله المستعان كتاب مو مغلق إلا مبهم، ما تدري وش فكرة، ما تدري وش الشيء اللي يبي يوصل إليه. لكن هؤلاء عملهم واضح، يعني تجد الأرقام هي من تتحدث، مو هم يتحدثون، الأرقام أرقامهم هي التي تظهر إلى الناس، الأعمال الجليلة هي التي تظهر إلى الناس. بل إن أتذكر دكتور محمد أحد المتصلين من مكاتب الدعوة والله قال هذا الكلام، شفت الكلام اللي قبل ذلك والله أثر فيني ذاك اليوم، قال نحن كفيناكم هم العمل، جميل، فساهموا معنا واحد، إن لم تستطيعون المساهمة كفوا أذاكم بالشكل، والله هذا قال.
يعني كثير منهم الناس سخر قلمه للحديث عنهم، بينما هم يا أخي هذه لجان حكومية موضوع من الدولة، ما هم جالسين يلعبون من رؤوسهم. فهم يعني سخر قلمه للانتقاد عليهم، سخر فكرة للكلام عليهم، اسقاطات وما ادري ايش. في النهاية يا اخي هذا قاعد يقدمون يا اخي خدمة لناس يخرجون من دين الى دين، ناس يعني يحسنوا وضعهم المادي. حقيقة هذه المكاتب هي ثروة في هذه الدولة، ونسأل الله جل وعلا أن يكتب الأجر لولاة الأمر الذين حرصوا عليها وأعانوا. وهي فعلا يعني شامة في هذا البلد، هي فخر مما يفتخر به، فينبغي أن نعينهم. ونحن عندما نرسل هذه الرسائل فإنما نتكلم عن أهل الخير والصلاح والإيمان الذين يحبون الخير. وأما الذين في قلوبهم مرض فلا تنتظر منهم إلا هذا أصلا، لأنهم هذا طريقتهم، هذا من السنن. ما حد سلم من الأذى، والأنبياء يدعون وأوذوا، والصالحون لا بد أن يؤذوا، وخاصة المصلحون الذين يعملون. وإذا رأيت أحد ينتقد فاعلم أنه يعمل. فنحن لا نوجه الكلام لأولئك الذين يسخرون أقلامهم ويكتبون، لأنهم أصلا يضيقون ذرعا بهذه الأشياء، وتسيئهم لأنهم لهم منهج، وهذه تواجه منهجهم. لكن نتكلم عن أهل الخير والصلاح الذين أحيانا يخدعون بما يطرح، ويتأثرون ببعض الأقلام المغرضة المفسدة التي هي أصلا تحارب الدعوة ومفسدة، لذلك هم يعملون ليل نهار في الإفساد. فإذا جاء أهل الخير فسنة الاختلاف، سنة المدافعة، سنة الجهاد ومقاومة أهل الشر لأهل الخير وأهل الخير لأهل الشر موجودة. لا يمكن أن يسلم أهل الخير من أهل الشر، لأن هذه سنة ينبغي أن نقر بها، وأن لا يظن أحد بأن الناس كلهم سيقولون ما شاء الله عليك وأنت عملك. لا بد أن يوجد، لكن نحن نتكلم عن أهل الخير الذين يحبون الدعوة. فإذا لم تشارك ولم يكن لك إسهام فيها فأقل الأحوال ادعو لإخوانك وكفهم من النقد الذي لا قيمة له. كلام في المجالس، إذا عندك نقد اذهب وجهه إليهم. فهذه قضية مهمة ينبغي أن نعتني بها حتى نتعاون، نري الناس جميعا وخاصة الذين لا يعرفون هذا الإسلام بأننا يد واحدة، وأن هدفنا هو دعوة الناس، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وهذه الأرقام التي ذكرت ودخل في ولله الحمد في الإسلام أرقام، وهناك عندهم برنامج يمكن ما يحتاج حديث خاص، وهو برنامج الدعوة الإلكترونية. عندهم طرائق عجيبة في دعوة أناس من كل الدول يسلمون ولا أحد يعرفهم، وإنما عن طريق التواصل والرسائل التي يرسلها المكتب، وجهود جبارة يقومون بها. فنسأل الله جل وعلا أن يكتب لهم أجر. يعني احنا نبي نحط 1,700,000 خط، ايش رايك؟ 1,700,000 بس يعني 1,700,000 خط تحت أن هذا يا جماعة الخير مكتب واحد من مكاتب منتشرة في وطننا الغالي. يعني نعم، هذا مكتب واحد، يعني هذه مخرجات مكتب واحد، والمكاتب الأخرى يعني ما شاء الله تبارك الله وفيها خير وبركة. ومن المكاتب ما لها يعني مشاريع جبارة لا شك فيها هذا. نسأل الله أن يوفقهم جميعا ويسددهم. اللهم آمين، اللهم آمين. الدكتور يعني تحدثنا عن أعمال المكاتب، مخرجات المكاتب. الآن نبي نتحدث عن مسألة الإعطاء، الإنفاق، البذل. يعني احنا الآن سمعنا أن هنالك مشاريع وأوقاف توضع. نريد أن نتحدث عن فضل الوقف لله سبحانه وتعالى، العمل اللي نفكر فيه الأجر الأخروي بدون يعني في هذه الدنيا، مع أن حتى في الدنيا تجد أن من ينفق والخلف. سمعنا قصص يعني سبحان الله، تجد أن الرب بارك في رزقه وماله ونفسه. يعني هي المسألة حقيقة القضية الإنفاق يحتاج حديث طويل، وحديث القرآن على الإنفاق حديث ذو شجون، يعني حديث واسع جدا. لكن يقول بالمناسبة بأن هناك ليبلوكم أيكم أحسن عملا. كل عمل له جانب ظاهري وشكلي وصوري أحيانا، أو جانب له نفع قليل وجانب يتضاعف فيه الأجر والثواب. الموفق هو من وفق للأحسن. فالإنفاق باب عظيم من أبواب التجارة مع الله والحصول على الثواب والأجر. لكن الإنفاق يختلف صحيح من مشروع إلى آخر. إعطاء المسكين لا شك أنه أجر وثواب، لكن إخراج كافر من الكفر إلى الإسلام
أعظم بكثير، لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. صحيح. يعني ليس سهلا، يعني قضية كل ما يعمل في ميزان حسناتك إذا كنت السبب في إسلامه. إسلام واحد يا سلام. ليس كإسلام. هذه يا جماعة الخير أستاذنا كمان قطعت، هذه معاني عظيمة نعم. يجب أن ندركها. يعني نعم. عندما أنفق هذا الشيء شوف المردود. إسلام واحد ليس كإسلام آلاف. لما تعطي مثلا لأجل شخص ليس تعطي مكتب ويسلم على يده عشرات ومئات وآلاف. يعني المشاريع الإعلامية الآن النوعية هي مشاريع تحدي لإثبات قوة الإسلام، لنشر رسالة الإسلام. بعض الناس ممكن يبني مسجد ما عنده أي إشكال ولا يتردد فيه، وهذا كثير. تروح للتاجر تتكلم عن بناء مسجد ما يتردد، مسجد ومشروع عظيم لا شك، لكن كم عدد من يصلي فيه؟ كم عدد من ينتفع به؟ لكن لما تقيم معلم عظيم من معالم الدعوة ويدعو إلى الإسلام وبلغات ويوصل رسالة الإسلام مثل البرامج الإعلامية. والله هذا موضوع مهم، يعني نشاهد فقه الإنفاق هذا يحتاج إلى دراسة. موضوع الإنفاق، يعني بعض الناس مثل ما قلت ما عنده مشكلة في المساجد، بينما الحاجة ما شاء الله تلقى مسجد في ظهر مسجد يعني وجامع وكل واحد ما شاء الله أكبر من الثاني، بينما يعني وهذا مثل ما قلت يصلي مثلا في هذا وقد لا يصلي فيه أحد، أحيانا ما يصلي فيه إلا القليل. أذكر مرة ذهبت إلى أحد التجار لأجل مشروع تعليمي. مشروع تعليمي، يعني تعليم معاني القرآن، تفسير القرآن، يعني تكميل لدور الجمعيات القائمة على تعليم القرآن، تحفيظ القرآن. فكان يظن أن المسألة تحفيظ القرآن، كان بيدعمه ما عنده مشكلة، لكن لما علم أنه مشروع تعليمي توقف واعتذر. تعليم الناس أحيانا أهم من مجرد بعض الأعمال، هي كلها فيها خير وثواب. صحيح. نحن متفقون على هذا، لكن أي المشاريع أفضل. يعني لو كان هناك مشروعان تجاريان، مشروع يدر عليك وحاجة دخل محدود، ومشروع يدر عليك دخل مضاعف، فلا شك أن اختيار الأقل نوع من عدم الفقه في باب الإنفاق. فينبغي وأن يركز العلماء وأهل الدعوة إلى بيان هذا الأمر للناس. مشروع الوقف مشروع دائم لا ينقطع، خلافا لمال تنفق وينتهي. فالأوقاف من أعظم أبواب الإنفاق، لأن مشاريع نحن نعرف ونسمع ببعض القنوات التي تدعو إلى الخير أوقفت وأغلقت، في بعض البرامج تكاد تقف، وقفوا قالوا ما عندنا شيء. ذهبت إلى بعض المحافظات النائية والمدن البعيدة كان عندهم حلقات وقفت، ايش السبب؟ ما في دعم. أين الداعمون؟ أين الذين؟ والمساجد تبنى بمبالغ مبالغ فيها، أحيانا يبني مسجد ب20 مليون، وهذا ال20 قد تقيم برامج نوعية مستمرة، وقد فينبغي أن تدخل أرقام كبيرة جدا. نعم. فمن البصيرة في الدعوة إلى الله حاجة الدعوة، أولويات الدعوة، وهذه قضية ينبغي أن يعتنى بها، خاصة على في جانب التوعية وبيان هذا للناس، لأن الناس عندهم خير ولكن يحتاجون إلى توعية وبيان للأمور التي ينبغي أن يحرص عليها وأن تقدم على غيرها، وفقه المرحلة مثل ما ذكرت. جميل، أشكرك دكتور. لدينا الآن اتصال من الدكتور أحمد الحصيني. حياكم الله دكتور. الله يبارك فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله دكتور. الله يبارك فيك، أمسي عليك بالخير وعلى شيخنا الدكتور محمد جابر في هذه الحلقة المباركة وهذا الطرح الجميل الذي امتعنا به خلال الساعة الماضية. حياكم الله دكتور، وشرف لنا حقيقة تواصلكم. يعني اليوم ما شاء الله تبارك الله، أنا مستفيد، أكثر واحد مستفيد اليوم. محاضرات ما شاء الله تبارك الله مجانية حضرتها اليوم. جزاك الله خيرا. وأنا لا أريد أن أستأثر بحديث طويل في هذا الوقت، والشيخ حديثه ماتع والناس يستمتعون بالاستماع إليه، ولكن إن أذن لي الشيخ أني أكون حاشية على متنه الجميل الذي عرضه في هذه الحلقة، فأنا أريد حقيقة أن أعرج على مسألة مرتبطة بالدعوة إلى الله تعالى، وهي مسألة القواعد التي تضبط مسيرة الدعوة. جميل. النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي أخرجه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجه يقول: لا يزال الله يغرس في هذا الدين غرسا يستعملهم في طاعته. وهذا حديث إسناده صحيح. هذا الحديث يشير إلى أن من أعظم الأعمال التي يستعمل الله تعالى فيها العبد أن يكون داعية إلى الله تعالى، وإذا كان العبد داعية فلا بد أن يحرص
أن يكون مستمسكا بالقواعد التي تضبط مسيرة دعوته. من هذه القواعد قاعدة أقف معها بما أن حديث الشيخ في الأخير كان حول البصيرة، هي قاعدة الفقه قبل السيادة. الفقه قبل السيادة أعني به أن يملك الداعية العلم والبصيرة التي تقوده إلى الفعل الصحيح. جميل. وهذه البصيرة التي يتحدث عنها شيخنا قبل قليل في حولها عند العلماء كلام كثير. جميل. فمن ذلك قول ابن القيم رحمه الله: أعلى درجات العلم البصيرة التي تكون نسبة العلوم فيها إلى القلب كنسبة المرئي إلى البصر، وهذه الخصيصة التي اختص بها الصحابة عن سائر الأمة، وهي أعلى درجات العلماء. وهذا كلام يذكره ابن القيم في مدارج السالكين عن البصيرة، وأنها أعظم الدرجات التي يصل بها العلماء. جميل. وهذا يعني أن الذي يريد أن يملك فقها قبل أن يسود فلا بد أن يكون على بصيرة عظيمة، والبصيرة هي العلم الذي يتعلمه الإنسان قبل أن يدعو إلى الله، حتى تكون دعوته على علم وليست على جهل. ولهذا يقول الإمام البغوي عن البصيرة أنها المعرفة التي تميز بين الحق والباطل. ويقول عنها أيضا الإمام القرطبي: هي أن يكون الإنسان على حق ويقين. ويقول عنها الكفوي أيضا: هي قوة في القلب تدرك بها المعقولات، وقوة القلب المدركة بصيرة. وهذه البصيرة يبين لها الإمام مالك عليه رحمة الله مثالا فيما ينبغي أن يكون عليه الداعية عندما يتخاطب مع الناس بتصرف أو بقول يدل على بصيرته. فالإمام مالك رحمه الله سئل مرة عن الوضوء: هل هو مرة واحدة أو مرتين أو ثلاث؟ فقال رحمه الله: الوضوء مرتان أو ثلاث، ولم يذكر الواحدة، مع أنه وارد أن الوضوء يكون بمرة واحدة. يقول اللخمي رحمه الله: وهذا احتياط وحماية من الإمام، لأن العام إذا رأى من يقتدي به يتوضأ مرة فعل مثل ذلك، وقد لا يحسن الإسباغ بواحدة فيوقعه فيما لا تجزئ الصلاة به. يا سلام. وهذا من البصيرة التي تكون عند الداعية أو عند العالم عندما يتكلم، فإنه يتكلم ويراعي حال السامع. ولهذا يذكر العلماء أن البصيرة تشتمل على ثلاثة أمور. الأمر الأول العلم بالشرع، والأمر الثاني العلم بحال المدعو، والأمر الثالث العلم بالسبيل الموصل إلى المقصود. وهذا عين الحكمة التي تكون عند المتحدث عندما يتحدث. ونبينا صلى الله عليه وسلم قد ضرب لنا في سيرته نماذج كثيرة تدل على بصيرته وعلى نظرته الثاقبة. أختم بمثال واحد منها. جميل. النبي عليه الصلاة والسلام عندما قفل راجعا من إحدى غزواته، وكان عبد الله بن أبي بن سلول يتكلم ويقول: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ويعني بأنه هو العزيز، وأن الذليل النبي صلى الله عليه وسلم حاشاه بأبي وأمي صلوات ربي وسلامه عليه. ثم يخرج له ولده عبد الله ويقف على باب المدينة وينتظر النبي عليه الصلاة والسلام أن يأتي، ويأتي أبوه حتى يدخل فيقول: لا تدخل، ويشهر السيف في وجهه حتى يدخل النبي عليه الصلاة والسلام ويأذن لك بذلك. فلما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم يأذن بدخوله، فيقول له عبد الله بن أبي بن سلول: يا رسول الله، إن كنت تريد أن تقتله فمرني بذلك حتى لا أرى قاتل أبي أمامي فتثور نفسي فلربما وقعت فيه فقتلته. فيقول النبي عليه الصلاة والسلام: بل نحسن صحبته ما دام حيا. هذا الفعل من النبي صلى الله عليه وسلم يدل على نظرة معينة كان يراها، ولربما لم يراها ذلك الصحابي ابن عبد الله بن أبي بن سلول، وهي أن النبي عليه الصلاة والسلام لا يريد الناس أن يتحدثوا ويقولوا بأن محمدا يقتل أصحابه، وقد قالها صريحة في موضع آخر لعمر بن الخطاب. هذا نموذج من بصيرته عليه الصلاة والسلام في دعوته وفي تعامله مع الناس. أسأل الله جل وعلا أن يرزقنا الفقه والعلم في الدين والبصيرة فيه، إنه على كل شيء قدير، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم دكتور، حقيقة حديث ذو شجون وقادنا إلى بعض القصص والمواقف. حقيقة ما شاء الله تبارك، ما أجمل جلسة أهل الفهم. يعني إذا كنت تجلس مع ناس أصحاب فهم يقودونك إلى مناطق أسمى من الأمر اللي أنت جالس فيه. فحقيقة
أهل العلم يعني ما شاء الله تبارك الله تجد منهم مثل هذه الأمور. هو تحدث عن الدعوة على بصيرة، عندما أعرف حال من أدعوه، عندما متى أقول هذا الكلام ومتى أكف عنه أو أخفيه أو يعني لديكم تعليق على كلام الدكتور؟ هو يقول حاشية على متنك، فأنت الحين ما أدري ايش تبي تسوي. لا، هو الشيخ جزاه الله خير يعني يتواضع وفقه الله، هو أخونا وحبيبنا الدكتور أحمد من أيضا القامات الذين لهم حضور قوي في المكتب التعاوني في أبها ومساهمات في الدعوة، وهو زميلنا في قسم القرآن في جامعة الملك خالد في كلية الشريعة، فكانت إضافته متنا ما شاء الله يعني. لكنه والشيخ أيضا يدرس أصول الدعوة في برنامج تأهيل الداعيات، فهو خبير بهذا إضافة إلى تخصصه في القرآن الكريم. الحديث عن البصيرة لا شك أنه ذو شجون، وأنا لم أتكلم عن البصيرة إلى الآن صحيح. لأن البصيرة معنى واسع ويدخل تحت أشياء ذكر الشيخ منها 3 أشياء: البصيرة، العلم، والعلم بحال المدعو وبطريقة الدعوة. لكني أقول أن مسألة الدعوة هي علم وزيادة. علم وزيادة. مرتبة الداعية فوق مرتبة العالم في الأصل، لأن الإنسان لا يدعو إلا بعد أن يعلم. ولذلك نحن نحفظ منذ أن كنا صغارا المسائل التي يجب على كل مسلم معرفتها: العلم، ثم العمل به، ثم الدعوة إليه. فأنت عندما تكون داعية لابد أن يكون قد سبق هذه الدعوة علم وعمل. فالأصل أن الداعية لابد أن يكون على بصيرة وعلم، والعلم يكون أولا أن يكون على بصيرة بنفسه. هذه قضية مهمة قد نغفل عنها، نظن أن العلم فقط أن تتعلم المسائل وهو نوع من البصيرة ومهم جدا، لكن أيضا أن تعلم نفسك أنت، استعداداتك، قدراتك، مسؤولية الدعوة. لأن بعض الناس أحيانا يدخل الدعوة ولم يتهيأ لها، قدراته لا تسمح له ببعض صور الدعوة التي تحتاج إلى نوع من المهارة والقدرة. طيب شيخنا، في هذا الموضوع نحتاج إلى توجيه. يعني هل مثلا والله شخص بالفعل ما عنده مثلا مؤهلات الداعية أو كذا، ثم يقوم ويخوض بالناس ويتحدث ويحكم ويتكلف ما ليس عنده، هذه قضية خطيرة تسيء إلى الدعوة وإلى أهل الدعوة. حقيقة حصل هذا وكثير، هذا لها أمثلة كثيرة جدا بسبب عدم البصيرة في هذا الباب. فلا بد أن يكون الداعية بصيرة بنفسه، قدراتك، استعداداتك، علمك. أما أن تتكلف ما ليس لك أو أن تدعو إلى شيء هو أكبر منك، أحيانا في قضايا من الدعوة ليست لأحد الناس، العلماء هم الذين يكلفون بها. القضايا الكبرى في الدعوة لا يقوم بها أحد الناس. بعض الناس يظن أن واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والدعوة هي صحيح أنه يجب عليك، لكن على قدرتك صحيح. حسب مكانتك. هذه قضية عقلية قبل أن تكون شرعية، وهي الشرع دل عليها. أيضا الدربة، التدرب، أن تكون مهاراتك ما هي. الله سبحانه وتعالى لما أرسل موسى عليه السلام إلى فرعون الطاغية بين لنا واقع، وأن هذا الطاغية الكبير إمام في الإفساد، يحتاج إلى داعية من طراز خاص. ولذلك لما أرسل له آيات تدل على صدقه دربه قبل أن يذهب، فقال: وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال: هي عصاي. قال: ألقها الآن. فألقاها فإذا هي حية تسعى. طبعا هو خاف في البداية، ولى مدبرا، خاف. طيب تخيل لو أنه قال: اذهب إلى فرعون وألقي عصاك أمامه، فألقى فهرب أمام فرعون. فالتدريب أصل من أصول القيام بالدعوة. قبل أن تدعو إلى الله تدرب، تهيأ، تعلم، انظر إلى قدراتك واستعداداتك. البصيرة أيضا بما يدعو إليه، لا تدعو إلى شيء إلا وأنت على يقين به. بعضهم يسمع من هناك ثم يدعو بشيء عاجل، تعلم الجلوس أمام العلماء، سؤال أن الدعوة على الله. يقول هو في النهاية قد حديث، ولكن الوقت لعل ضاق. يعني النهاية كل على حسب يعني استطاعتك، حتى أن تستطيع أن تدعو الناس بابتسامتك، بعملك، بكلمتك الطيبة، بعملك. يعني شاهدنا يعني مثلا هنالك أناس مبتعثين، هنالك أناس يسافرون للخارج، هنالك أناس يا أخي بين العمال هؤلاء هم بعضكم ما هو مسلم. بعملك الطيب، بتقديمك، بإحسانك لهذا الشخص قد أنت تدعو إلى الله سبحانه وتعالى. ثم المكاتب الدعوية ولله الحمد وفرت لنا
يعني تلك الكتب وتلك الصحائح، يا أخي هذه وفرت عليك الكثير، بدل أنك قد أنك تتكلف تقول ما لا تعلم. بعض الناس يحفظ القرآن ولا يحفظ حتى الآية ولا يحفظ الحديث. كن بساطة قائمة بين أهل العلم وبين الناس، الكتب انقلها. فهذه قضية مهمة جدا، لأن الخطأ فيها حساس، والمشكلة أن الناس لا يقصرون الخطأ عليه، وإنما يعلون الخطأ على كل من يمثل له. هذا ما مهم جدا، لابد في الإنسان أن يتأنى، ألا يستعجل، يكون صاحب حكمة ونظر واقف والمآلات، وهذا من أعظم البصيرة. أيضا من صور البصيرة، ما أدري مع الوقت. لا الحمد لله جاتنا فتوحات، زودونا الحمد لله. من أنواع البصيرة المهمة البصيرة بحقيقة الدعوة. الدعوة إلى الله جل وعلا صحيح أن لها صور سهلة، في صور سهلة، أجلس معك وأقول لك افعل كذا، سهل، ما عندي مشكلة. لكن هناك صور تحتاج صبر، تحتاج تضحية، تحتاج بذل. فطريق الجنة أصلا في العموم طريق محفوف بالمكاره، فكيف بالطريق الخاصة من السائرين في الطريق إلى الجنة وهم الدعاء إلى الله جل وعلا؟ فلا بد أن نهيئ أنفسنا لهذا الطريق بتهيئة نفسية أولا، وأن هذا الطريق ستواجه، ستحارب، سيستهزأ بك، سيسخر منك، قد تسجن، قد تؤذى، قد تبتلى. فالتهيئة مطلب، التهيئة النفسية، لأن الإنسان كلما هيأ نفسه كلما سهل عليه ما يواجه. التهيئة الأخرى وهي مهمة جدا، تهيئة الإنسان الداعية نفسه بالذات القوي الذي يعينه، وهو الصلة بالله جل وعلا. يا سلام. الله سبحانه وتعالى، هذه شيخ مهمة جدا، مهم لأن العلاقة مع الله سبحانه وتعالى. العلاقة مع الله كثير من الناس يخذل، وقد يخذل في أول موقف لأن علاقته بالله ضعيفة. كنت أستمع إلى أحد مشايخنا يقول في أول القرآن أمران ينبغي أن نقف معهما، قم وقم. المدثر يا أيها المدثر قم فأنذر، ويا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. فإذا أردت أن تنجح في قم فأنذر، قيام وعمل، فقم الليل. يا سلام. إعداد زاد، فمن لم يقم الليل ولم يكن له ترتيل من القرآن. شوف الزاد الذي في سورة المزمل، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا. تكاليف، الأعباء ثقيلة. القرآن ميسر لكن تكاليف وأعباء ثقيلة. إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. فالقم الأولى اللي هي قيام بين يدي الله، يا شيخ هذه والله جد تعين جد. نعم، لما تقوم لتنذر أنت معان، الله معك، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فنحتاج أيها الإخوة أن نكون على بصيرة بأن الدعوة بحاجة إلى هذا الأمر. بعض الناس يدعو ويدعو ويدعو ويظن أن الدعوة صحيح أنها أجر وثواب، لكن البشر بشر، قد ينفد ما عندهم، يحتاجون إلى عون، وإذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يجري عليه اجتهاده. البصيرة بأن الدعوة لها مسؤوليتك، ليست إدخال الهداية في قلوب الناس، وإنما مسؤوليتك ماذا؟ البلاغ المبين، التأدية الصحيحة. بعض الناس يقتل نفسه، لابد أن أحقق النتيجة. ليست من مسؤوليات الدعوة ولا الداعية أن تدخل الناس في دين الله، ولا أن تقذف الهداية في قلوبهم. فلعلك باخع نفسك، إنك لا تهدي من أحببت. فواجبك أنت معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. يا سلام. ولعلهم يتقون، وتقوم بالواجب حتى تعذر أمام الله جل وعلا. أما أن يدخل، لأن بعض الناس، هذه قضية حساسة جدا، يضع عينه على أحد يريد أن يدعوه إلى خير، أو طبعا الدعوة نوعان، غير مسلم تدعوه إلى الإسلام، ومسلم تدعوه إلى الثبات على الدين والأخذ بشعائره وما ينقصه منه. فإلا أن يهتدي على يده، الإصرار هذا قد يجعله يتنازل عن بعض المبادئ وعن بعض معالم الدين لأجل التحبب إليه والوصول إلى قلبه. يا أخي الله عاتب نبيه عليه الصلاة والسلام في سورة عبسة،
عبس وتولى. لماذا؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام جاء الرجل الأعمى ابن أم مكتوم رضي الله عنه يسأله حريص وراغب، وكان أصناف صناديد قريش والكفار يعني يريد النبي عليه الصلاة والسلام أن يدعوهم، فانشغل عنه بهم لأنهم لهم أثر وكبراء وملأ، فعاتبه الله، عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. ثم قال الله عز وجل: أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. صحيح. ليست مسؤوليتك أنه يهتدي، فمسؤوليتي أنا كداعية أن أقدم رسالتي بالشكل الصحيح وعلى الوجه المطلوب الذي يرضي الله. أما دخول هذه لابد أن تكون من أنواع البصيرة. نواصل ولا؟ لا والله الوقت خلاص الحين دهمنا. خلاص الوقت والله. بقي فيه بصيرة بحال المدعو، بصيرة بالسنن أبد بإذن الله سبحانه وتعالى أن يكون هنالك بإذن الله حلقات قادمة إن شاء الله، وإن شاء الله بدنا نوضح مثل هذه الأمور. أشكركم الدكتور محمد بن عبد الله بن جابر القحطاني على تواجدكم في هذه الحلقة. جزاك الله خير، بارك الله فيكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم، وأن يجعل فيما قلنا النفع لأنفسنا أولا ولمن استمع علينا من الإخوة المشاهدين والمشاهدات. جزاكم الله خير. اللهم آمين، اللهم آمين. أشكركم أنتم أيها السادة المشاهدين على متابعة هذه الحلقة. هذا برنامج سنابل الخير يضع بين أيديكم تلك اللجان والمكاتب الدعوية التي تقوم بخدمة الإسلام والإنسان، وكذلك يتحدث عن أهمية الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم إلى ما يحب ويرضى. نلقاكم بإذن الله في حلقات قادمة، في أمان الله. للخير رجال قد خلقوا كسنابل خير ترضينا، رسموا البسمات وما ملوا كالنهر يفيض فيروينا. للخير رجال قد خلقوا كسنابل خير ترضينا، رسموا البسمات وما ملوا كالنهر يفيض فيروينا. بالخير رجال قد خلقوا